معكم في اليوم مشاهدين فيديو جديد، فيديو هو ملكة المنطقة. بس قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تحطوا like share subscribe وشكرا. ميرسي، شكرا شكرا شكرا. مش كتير. Oh my god guys، في هون اشياء مرة بتشل. رح ناخذ، رح ننتظر بس تجي ونرجع لكم. Guys، رجعت لكم بقوة بقوة بقوة. عن جد في ألعاب كتير حلوة، استنوني، اشتركوا اشتركوا لأنه رجعت لكم بقوة عن جد. والله في ألعاب مرة حلوة لسه لسه، تابعوا واشتركوا في القناة عشان تتفرجوا عليهم. نار، رجعت لكم. هلا، فاصل إعلان. يلا جبناه. البنطلون حلو. شفت الفستان مرة يجنن. كم؟ استنى استنى انتو. لا لا، كتير غالي، كتير حلو والله، مرة يجنن. يمكن اشتري هاي. صح والله اليوم عن جد مسوي فاصل إعلاني. حلو، يلا بس يلا نروح. أول شي نشتغل الشغل اليوم. أول شي عشان نروح الشغل. الشغل اليوم بالمطبخ. عم يزعجوني كثير الإعلانات guys. نشتغل اليوم هاي، okay نشتغل عشان نروح نشتري نعمل shopping. هيك هيك بدي اروح اعمل shopping للشتوية مثل ما قلت لكم، لو لقيت ملابس حلوة يعني. طبعا لو ما لقيتش خلاص. يلا عندنا شغل. يلا بدي اروح نزعل. شفتوا هذا بدي اشتري فستان. عندنا تصوير فيلم. شو صار؟ فوز my يلا رح البس. guys يلا نبلش. اوه بالاول هي تعالوا يلا يلا، بسم الله بسم الله. ليش انا بطلع هي كمان تطلع معي؟ ما بيصير هيك. لا شكلي حاخسر. لك ليش؟ خلص ما عاد بدي العب، معي أنا أبحث عن موهبة جديدة. هل يجول بخاطرك أحد ما؟ بالتأكيد الكثير من صديقاتي موهبات للغاية. رائع، أحتاج إلى بعض الأشخاص الجدد. الأشخاص ليسوا في هوليوود بعد. تمام، هل تعرفين أي شخص قد يكون مهتما؟ أجل، أعرف الكثيرات مما كيف أقوم بدعوتهن. ما عليك سوى فتح قائمة الأصدقاء والنقر على زر الاستبدال. حسنا، بعدها اختار كيف سأقوم بدعوتهم. لم لا تلقين نظرة على القائمة ثم تعاود الاتصال بي. أوف منكم انتو. قائمة الأصدقاء، بعدين شو الاستبدال؟ شو بسوي أنا؟ والله مش فاهمة شي. خلاص رح سيبه. أوف ليش عم يطلع؟ طب guys عن جد كتير كتير عم يزعجني كتير. oh my God. مرحبا، هل عرفت كيفية دعوة صديقاتك؟ نعم، أنا متحمسة لأنضمهن معهن. كل شيء أفضل مع الأصدقاء، أليس كذلك؟ تماما، سيكون من الممتع رؤيتهن عندما يصبحن من المشاهير. بالمناسبة، هل رأيت لائحة المدعوات؟ هي في قائمة الأصدقاء. أعتقد ذلك. يمكنك رؤيتهن من هناك. تقصدين أنه يمكننا رؤية رحلتين إلى الشهرة بشكل مباشر؟ تماما، بمجرد أن يستخدمن الرابط الخاص بك ويصلن إلى المستوى 6 ثم يقومن بإدخال الرمز المميز الخاص بك، سيظهر كما دعوات لك. ستحصلين على الأشياء الرائعة كلما ازدادت شهرتنا. رائع، دعيني أتحقق من تلك اللائحة مرة أخرى. مدعوات، مدعوات. okay، okay بس sorry. اوف الجوال ذا مش حيطفى. إذا ما رأيك؟ هذا يبدو رائعا، أنا مشتاقة لجمع المكافآت. هل يمكنني دعوة العدد الذي أريده من الأصدقاء؟ بالطبع، ولكن لا يمكن أن يكون لديك سوى 5 مدعوات في المرة الواحدة. يمكنك إزالتهن من القائمة. okay، أنا في الطريق. اسرعي. طيب جاي جاي. قالت لي إنه فتحوا متجر، كانت قالت لي كتير حلو، قالت لي بمناسبة الشتاء راح أروح. لأول شي بدي أغير ملابسي. okay انتظروني شوي، هسه البس، هسه بدنا نروح. okay هون في اشياء. اوه متجر كتير حلو والله. لسه ما انفتح لي. شو يقولوا؟ my God. مرحبا، ما الذي يمكنني فعله؟ أنا guys مش قادرة، بس بدي ألعب صراحة، بدي أعمل شغلة. أصدقاء، بدي أكتب حبايب. زي هيك بكون خلصت معكم الفيديو، وبحبكم كتير كتير كتير. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة مشان يوصلكم الفيديوهات الجاية ان شاء الله. وش رايكم guys بال look هيدا النهائي؟ والله كتير حلو مع الكريسماس، والله راح فوق بجنن. يلا bye، بشوفكم فيديوهات ان شاء الله جاية.